السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ جيسبر كو فوز علي بيان. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير نتوما كتشوفوا سيت نوفيل فيديو. Alors la vidéo ديال اليوم ان شاء الله va être une vidéo pour les étudiants ou bien pour les élèves du deuxième année baccalauréat et aussi pour les élèves du bac libre concernant la langue française et concernant aussi l'œuvre ou bien le conte philosophique Candide ou l'optimisme. Alors, j'ai décidé de commencer avec vous, de poster des vidéos comme pour ce contenu. إلا كنتو مهتمين وعجبتكم هاد الفيديو خليو ليا لايك et bien sûr vos commentaires لتحت باش نكمل معكم السلسلة حتى في الفرنسية. غادي نبدا معكم دابا كانديد و لوبتيميزم وان شاء الله غادي نكمل معكم اوسي السلسلة ديال الانجليزية بما انه معظمكم خلوا لي دي ميساج في الانستغرام انني نكملها معكم. ان شاء الله غادي نشوفوا اليوم الكور ديال او بيان هذا لوسون على لا فيش دو ليكتور ديال كانديد. غادي نتعرفوا عليها جينيرالمون شنو هي هذيك لوغ، شنو دوك المعلومات الرئيسيه اللي خاصنا ضروري نعرفوا على اي اوغ، سواء بالنسبه لصحاب دوزيام اني بكالوريا بيان سور غادي يكون عندكم امتحانات اولا فروض في القسم، وبالنسبه للثانيه بكالوريا ولا باك احرار غادي يكون عندهم ليكزامان ناسيونال في الاخر ديال العام كي يتمتحنوا في الفرنسيه. الوغ جيسبر لا فيديو تعجبكم ونبداو ان شاء الله على بركه الله. بالنسبه للكانديد او لوبتيميزم كيف ما كنعرفوا كاملين سي ان كونت فيلوزوفيك. ان شاء الله غادي نحط لكم اون فيديو قريبه على شنو هو الكونت فيلوزوفيك وشنو شنو كيميز ان كونت فيلوزوفيك وشنو الفرق بينه وبين كونت عادي. وكيف ما كنعرفوا كاملين انه هذه هي لوغ اللي عندكم ان شاء الله هذا العام. انا كتبت لكم ديجا لي زانفورماسيون في الطابلو غادي نقراهم عليكم ونشرحوا او فور يا ميزور. بالنسبه لا فيش دو ليكتور اول حاجه كيخصنا نعرفوا بيان سور هي لو تيتر دو لوغ. لو تيتر دو لوغ هو كانديد او لوبتيميزم. كانديد او لوبتيميزم دائما كتكتب اون غرا باش نعرفوا انها تيتر وكنسطروا لها. لوتور ديال هاد الروايه هو فرانسوا ماري اروي الملقب بفولتير. فولتير هو هو فقط لقب الكاتب ماشي الاسم ديالو الحقيقي. الاسم ديالو الحقيقي هو فرانسوا ماري اروي. ردوا البال دائما لهاد الامور البسيطه كتبوا ملي مثلا يعطيكم كيستيون شنو سميت لوتور غتقولوا فرانسوا ماري اروي اونتر بارونتيز فولتير، كتبوهم بجوج باش تفاداو الغلط. الوغ بالنسبه للجونغ او لا النوع ديال الجونغ ليترار النوع الادبي سي ان كونت كيقول لكم فيلوزوفيك، هي روايه فلسفيه بالعربيه روايه فلسفيه. لو registre اللي كاين بيان لو registre dominant dans toute l'œuvre c'est un registre ironique. registre ironique يعني كيعتمد عنده فيه واحد الطابع من ديال السخريه في اللوغ كامله. ان شاء الله من بعد الا كملتها معكم غادي نطرقوا لهاد الامور كامله. بالنسبه لا دات دو نيسانس كنعنيو بها هنا لا دات دو نيسانس ديال الكاتب اللي هي لا دات دو نيسانس ديال الكاتب اللي هي 1694 فاش تزاد فرانسوا ماري اروي الملقب بفولتير. La date de mort ou bien de décès 1778. La date d'écriture تاريخ الكتابة ديال كانديد ou l'optimisme 1759. La date de parution c'est la même date حيت تكتبات ونشرات في نفس العام 1759. Parmi les œuvres ou bien la bibliographie ديال فولتير كاين لا برانسيس دو بابيلون، كاين اوديب، كاين بزاف. المهم انا حطيتكم بجوج ممكن انكم تقلبوا غتلقاو بلان دو ديزاغ ou bien plein de travaux.
ممكن أنكم تحفظوا غير 2 برك عليكم. هادشي في حالة طرحت عليكم هاد لا كيسيون، حيت كيف ما عودتكم دائما أنه دائما ملي كيكون عندنا واحد لوفغ كنقراوه خصنا دائما نعرفوا عليه معلومات عامة، عاد من بعد نبروفونديو فيه كيف ما ديجا سبق ليا وخدمت معكم في أنتيغون في لا بواط ا ميرفي aussi في le dernier jour d'un condamné. alors خصكم تعرفوا معلومات عامة على الكتاب، عاد من بعد نعرفوا الأفكار الرئيسية ديالو، لي شابيتر أشنو كيعالجو و لي بيرسوناج اللي غادي نشوفو tout à l'heure، ولكن غادي نشوفوهم فقط هكا بشكل بسيط، ومن بعد إن شاء الله غادي نحللوهم une autre vidéo. لو سيكل، اش من سيكل فاش تكتبات هاد لو كونت 1759 هي فاش تكتبات وفاش تنشرات، باش نعرفوا لو سيكل. دائما ملي كنجيو لهاد العددين الاولانيين 1700 كنزيدو على هاد 7 و1 وكتولي 8، يعني 18 سيكل. دائما كنزيدو عاد رقم على العدد الثاني، مثلا كانت 1600 كيكون هو القرن السابع عشر، 1700 القرن الثامن عشر، 1800 القرن التاسع عشر، كنبقاو غاديين بحال هكا. alors 18e siècle بالنسبة lieu de l'action، يعني فين كيوقعوا الأحداث. كيوقعوا الأحداث في ويستفالي، هادي واحد لافيل سميتها ويستفالي. كيوقعوا كذلك في لو شاتو دو بارون، القصر ديال بارون. بارون هو واحد البيرسوناج برينسيبال كاين في لو كونت، غادي نشوفوه ان شاء الله من بعد. وكيوقعوا اوسي في تاندرتانتروخ بحال قلنا هي المدينه اللي كتجمع لينا. تاندرتانتروخ بحال قلنا اقليم اولا مدينه، المهم واحد البلاصه سميتها تاندرتانتروخ فيها هذاك لو شاتو ديال لو بارون، والمدينه عامه سميتها ويستفالي. الوغ دابا غادي نشوفو ان شاء الله لي بيرسوناج. الا كنتو انتريسي وقفوا لا فيديو و نقلوا لي زانفورماسيون. ودابا غادي نشوفو لي بيرسوناج برينسيبو اي سيكونديرمون، لي بيرسوناج كاملين اللي كاينين في هاد لو كونت. الوغ بالنسبه لي بيرسوناج برينسيبو اي سيكونديرمون، لي بيرسوناج كاملين اللي كاينين في لو كونت هما هادو اللي مسجله لكم في لو طابلو. انا بديت لكم بلو برينسيبال، وغادي كننزل لهادوك اللي الاقل اهميه، مثلا لي بيرسوناج برينسيبو لي بيرسوناج سيكوندير. انا بديت باول واحد وبقينا غاديين وكنهبطوا في لي دوغري ديال هاد لي بيرسوناج و لو رول ديالهم في لو كونت كامل. بدينا بيان سور بالكونديد اللي هو بطل ديال الروايه، او اللي هو لو بيرسوناج لو برينسيبال لو بلو فوندامونتال اللي هو كونديد. سي لو هيرو، يعني هو البطل ديال هذيك الروايه اللي كتدور عليه الاحداث كامله. سي ان جون هوم. المهم ان شاء الله غادي ندير لكم اون اوتر فيديو الا كنتو انتريسي قولوها ليا على شكون هو كونديد، اون توت اون باراغراف عليه كامله اي لي زوتر بيرسوناج بيان سور. هنايا فقط كنعطيكم فقط لقطات على لي بيرسوناج، شكون هما الاسماء ديالهم وشكون هما في كلمه او في جوج كلمات. كاين كونديد لو هيرو، كاينه كوليغوند l'amoureuse et la cousine de Candide. كونيغوند هي واحد البنت اللي هي الحبيبه او بيان الحبيبه وي لامونت او بيان لاموروز، اي لا كوزين على فوا، يعني هي بنت خالو وفي نفس الوقت الحبيبه ديال كونديد. كاين بونغلوس سي لو ميتر بيان لو بريسبتور دو كونديد، هو الماتر، يعني المعلم او الاستاذ ديال كونديد وديال دوك الناس اللي كاينين في لو بالي كامل. كاين مارتان سي لو كومبانيون دو كونديد، هو واحد هذا المرافق ديال كونديد كيكون دائما معه. وكاين لو بارون سي لونكل دو كونديد، يعني هو الخال ديال كونديد اللي هو في نفس الوقت الاب ديال كونيغوند. لو بارون هو مول القصر، هو داك الحاكم او لا صاحب القصر، وهو في نفس الوقت خال كونديد. فكرتني هاد ليستوار شويه في أنتيغون. هو خال كونديد والاب بيان سور ديال كونيغوند اللي هي لاموروز ديال كونديد. كاينه لا بارون هي الزوجه لا فام دو baron, هي الزوجة ديال le baron. كاين le baron et la baronne. Et aussi c'est la mère de Cunégonde. كاين le fils du baron. le fils du baron ما مسمينوش، ما عطينو حتى شي اسم، عطينو le fils du baron يعني ابن le baron. هو aussi le frère ديال Cunégonde. كاين كاكامبو، كلمة اسماء شوية في شكل.
كاكامبو سي لو فالي دو كانديد، هو الخادم ديال كانديد. كاينه لا فيي، هذه واحد السيده عجوز كاينه حتى هي في الاستوار. كاين با كوكورونت. بوكيكورونت هو سي ان نوم سافون، واحد الرجل عالم حتى هو كاين في لو كونت. كاينه باكيت لا فام، اون فام دو شامبر، هي الخادمه اللي كاينه في القصر اللي كتجمع لي شامبر وداكشي، المهم خادمه سميتها باكيت. اي اوسي كاين جاك لانابابتيست. سي ان كوميرسون هولنديز اللي غادي يكون حتى هو في الاخر ديال ليستوار. غادي ان شاء الله نشوفوا هادشي كامل بلي ديتاي. الوغ هادو فقط معلومات هامه على لو كونت فيلوزوفيك ديال كانديد او لوبتيميزم. ان شاء الله الا بغيتو بلوس دانفورماسيون بغيتوني نكمل معكم، خليوها لي في لي كومونتير ماذا لهاد لا فيديو، غادي نعرف واش بغيتوني نكمل اولا لا. خليوها لي في لي كومونتير واش نكمل اولا نحبس. وكان هذه هي لا فيديو ديال اليوم، رستفنا الاعجاب ديالكم وتنفعكم بشي بعض المعلومات. تهلاو في راسكم، حتى الفيديو جاي اخر ان شاء الله. وتابوناو الا كنتم مازال جداد، فعلوا الجرس وديروا داكشي كامل اللي كنقول لكم دائما. السلام عليكم.